السلام عليكم الدراري. ويلي الدقيقة 80 والمغرب فاسي باقا ما ضربش البيت. اجي نعطيوها البيت حنايا حتى لكازا ونجيبو نقيطة، هنا نمشيو zéro نقطة. عندنا الرطبين في الدفاع اخوتي، الواسطي تا هو مباسي عليه محبسها ليه، الاخر تا هو ابو الفتح قال لي باقي مبغيتش تماركي وراه نكمل نماركي بيت عالمي. بن عبيد راه ما عندو ما يدير ليها وبزاف اخويا. حنا عندنا الرطبين، عندنا تما بنادم ما مكونش ولاعب، عندنا دراري في ال change، علاش ما كيلعبوش هادوك؟ بغينا نعرفو شكون اللي مدرب، واش ايتمنى لي مدرب ولا كارتيرون اللي مدرب؟ بغينا نعرفو شكون تياخد القرارات، شكون اللي كيدخل لينا الشجر والكرارس يلعبو. نور الدين امرابط، انت اسطوره، لعبتي في المنتخب، درتي بزاف د الحوايج. جا الوقت اللي تمشي تحج وتمشي تشد الركنه اخويا، تريح ترتاح، بعد من كره صافي. كره راه عندها مواليها، بارك عندنا من داك اللعب ديال التخطاريت وباسات ما كتحطوهمش اصاحبي، passe ما كتحطوش اصاحبي مزيان، passe ديال البيت ما كاينش. مفيد اليوم بان لي يلعب، غنهضروا بالرجوله، مفيد اليوم بان لي قصر، دار ماتش زوين، ولكن كاين مع الرطبين. بنادم رطب خايف على كرو ولا ما علاش خايف. بغيت نعرف انا فيريرا علاش ما عطيتيهش فرصه؟ منين جيتي انت كدرب دابا ثلاث الماتشات، فيريرا ما عطيتيهش فرصة ديالو. كلشي عطيتيه فرصة الا فيريرا، علاش؟ الله اعلم. واش كاين شي حاجة ما عارفيناش حنا؟ واش انت اللي كدرب ولا ايت منا اللي كيدرب؟ ما عرفناش حنايا شنو كاين في الكواليس. والله ما عرفنا فاهمين والو معاكم نتوما. واليوم صاحبي مقاتل دقيقة 80، المغرب فاس ما ماركاش، نعطيوها تماركي، نمشيو حنايا zéro نقطة. البطولة صاحبي مشينا البطولة هاد العام عشان نخرجو zéro، العام الجاي عشان نتقاتلو، عشان الفرقة تكون غادا مزيانة، يبانو شي جلابة نبيعوهم عاوتاني صافي. اش ندير بشي بطولة حنايا ولا بشي لقب ولا اش دانا شي منافسة افريقية؟ كتمرقنو بينا صاحبي الرئيس، كتمرقن بينا صاحبي، باش كتمرقن بينا برا. خصنا خوتي اي واحد رطب تيلعب في ديك الفرقة خصو يمشي في حالاته. ديك الفرقة ماشي ديال الرطبين، ديال الحرشين اللي كيتقاتلوا، اللي اي فرقه جات كيعرفوا غير الوداد كيتقاتلوا. بنادم تيخلي رجلو، بنادم ما تيخافش على رجلو، بنادم قاصح ماشي رطب. ولعبوا لا باغا نتلعبوا. والرطبين الله ينعل الطبون امكم، كيما ما كتقاتلوش الله ينعل الطبون امكم الرطبين. وهادشي كامل اللي كيطرا خوتي بالوداد راه ما كيزيدنا قوه، راه غنبقاو fidèles مهما درتو، مهما حاربتونا، مهما نيت مزيانه. كنعرفو نيت من ولاد القحاب، من الرجال وبزاف الحوايج، وراه غنبقاو ديما وداد وتعيش الوداد. والوداد ان شاء الله راه غترجع كما كانت. ولاد القحاب عاوتاني راه ولاو عطوات عاوتاني، وبداو يعطيو عاوتاني، مشاو لباريو، مشاو فيما مشاو بداو عاوتاني عطوات. عطوه راه كيبقى عطوه، وديما وداد وتعيش الوداد وديما وداد.